اليوم رجعت بكم للزمان، جبت لكم حلوى طبقات بزاف بنينة، بنتها عالمية. اول حاجة نوجدوا الكريمة. في كسرونة حطيت 6 مغارف تاع السكر مع 6 مغارف تاع نشا، حبة تاع البيض ولتر تاع الحليب، وحطيتها فوق النار حتى تعقد ونخليوها تبرد. نوجدوا العجينة. ديت 200 غرام تاع مارغرينا صول، راهم نقصولها في الاسعار لانه المادة الاولية في العالم نقصت في الاسعار. هنايا ندوبو هذيك المارغرين ونحطو 2 حبات تاع البيض، نص كاس تاع السكر، نص كاس تاع العسل، مغرف تاع la vanille وهذيك المارغرين بعد ما دوبتها. ومن بعد نضيف عليهم 2 مغارف تاع نشا، مغرف صغيرة تاع البيكربونات و sachet تاع خميرة الحلويات، ونلمها ب600 غرام تاع الفارينة حتى نتحصلوا على هاد القوام. نقسموها على 3 طبقات كبار وواحدة صغيرة، نفتحوها على هاد الطريقة على سمك رقيق ونخليوها تطيب على 180 درجة. نرجع للكريمة. هنايا نحتاج 250 غرام تاع المارغرين صول. شتو العلبة الكبيرة راني خدمت بها هاد الوصفة كاملة، بقات منها 50 غرام. نطلعوا هذيك الزبدة مع شوية تاع la vanille، ومن بعد نبداو نضيفوا لها في الكريمة هذيك اللي كانت بردت بشوية بشوية حتى نتحصلوا على هاد الكريمة اللي بزاف بنينة. دوك نجيبو هذاك الكاطو بعد ما الطبقات بردوا، نحط الطبق الكريمة بين الطبقات وندير هذه الرشة تاع البسكوي من الفوق. بعد ما فتتها نخليها 24 ساعة تحكم روحها مليح، ونقطعوها ونقدموها بصحة.